أعرف قصيت هذا الخبر ولا لا. الأسد الذي في الغابة في الضيعة قصيته هنا ولا ما قصيته؟ في رواية واحد من أصحاب الإمام موسى بن جعفر صلوات الله وسلامه قال سيدي احنا نريد نسلك هذا الطريق الأسلم والأقرب، هذا الصراط منا نطلع، بس هالغابة فيها أسد. قال الإمام لحوم أولاد فاطمة محرمة على السباع. قال سيدي أنتم أولاد فاطمة أنا شنو؟ نعم، ما خاب من تمسك وأمن من لجأ. قال معاه دخلوا في الغابة، اجى الأسد فعلا راكض، الإمام على جواده، الأسد وضع يده محل موضع القدم في الفرس، هاي الحلقة الحديد اللي يجعل فيها الفارس قدمه، الأسد وضع يده، الإمام وضع قدمه فوق يد الأسد، الأسد طأطأ وقبل قدم الإمام، الأسد طأطأ وقبل قدم الإمام، الأسد طأطأ وقبل قدم الإمام. خوف واحد بذهنه شوية ما يقبلها عقلي وما أعرف هواية خزعبلات عند الوادم، حسباله عقله اللي أوجد الوجود، ما يدري عقله ما أشتري بيه باكتين كرافس. خوف واحد ما يقبلها عقله بعيد ولا قريب، قل له عمي هاي الرواية موجودة بمنتهى الآمال للشيخ عباس القمي في الجزء الثاني في باب معاجز الإمام كاظم، ترى هاي أبسطهن، إذا أقول غيرهن خوف صلوا على محمد ورحمة. خوف الدور بالكاميرا يشرد إذا نسولف معاجز موسى بن جعفر. موالينا الأعزاء، أن الإمام موسى بن جعفر يقول دخل إلى الغابة إلى الضيعة وجاء الأسد وضع قدمه محل موضع قدم الإمام، الإمام وضع قدمه فوقه قبل قدم الإمام، بكى الأسد، همهم الأسد، الإمام همهم بلغته، انصرف الأسد ينحني 3 مرات كأنه يقول اللهم لا تجعله آخر العهد مني. شايف انت شلون تطلع من الزيارة؟ ظهرك ما تطل الإمام، كل أدبك تقول له سيدي لا تحرمني زيارتك، لا تجعلها آخر العهد مني. هاليوم زرتك موسى بن جعفر خوف تنقطع الأسباب سيدي، خوف حدود تبنعني عنك، خوف ما أقدر أوصلك. الأسد انحنى. يقول صاحب الإمام سألته قلت سيدي ما الذي قلت وما الذي قال لك؟ قال لي عندي لبوة، زوجة الأسد لبوة، عندي لبوة وقد بلغها المخاض واشتد عليها العسر وتكاد أن تموت منذ 3 أيام وضاقت بي الأبواب يا باب الحوائج. جيتك أنت موسى بن جعفر، ضاقت بي الأبواب يا باب الحوائج. الإمام بكل أدب بكل تواضع قال ابشر يا أسد، رزقك الله منها ليث، أنا الآن أذنت بهذا الأمر، الله أوكلني بهذا، روح. عاهد الإمام أن لا يأكل من محبي موسى بن جعفر.